بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. النهاردة معانا فيديو عن الماجنتيك تراك. هنا الماجنتيك تراك كان متركب غلط. ده ماجنتيك تراك المفروض يركب مع الجبس مش تحت الجبس. هنا بص الفرق، 1 سنتي كامل غاطس لجوه، ودي طبعا طريقة مش صحيحة. هنا لمعالجة الأمر دوت كان المهندس عايز ينزل الجبس كله، لكن احنا قلنا له على فكرة بسيطة. انا خدت من جنب الماجنتيك 20 ومن الجنب التاني 20. طبعا المقياس دوت خاص بيك، انت تقدر تاخد المقياس اللي انت عايزه. تاخد 20 من هنا و20 من قدام، وبتبتدي تاخد خيط علام بحيث ان الخط يكون معاك مستقيم. هنا انا باخد اهوت خيط العلامة اهو قدامكم، وابتدي اخده من الجنب التاني زي ما انت هتشوفوا دلوقتي. كده انا خدت العلامين بتوعي، وبعد كده هبتدي اقص عادي في العلمين اللي انا علمتهم. هنا انا ابتديت اقص بالمنشار، وببتدي اقص كل الخط اللي انا معلمه. بعد كده هبتدي استخدم دلوقتي اللي هو الصاروخ بحيث ان انا اقطع اسرع، وهنزل كل المكان اللي انا علمته دوت. دلوقتي انا ببتدي اشيل كل المسامير اللي انا واضحه قدامي عشان ابتدي افك الجبس اللي اتركب ده. مش لازم ان انت تركب الجبس هواه اللي كان موجود، لا، تجيب قطعه نظيفه وركبها من اول وجديد، هيبقى افضل لك واحسن لك وامتن للشغل عندك. هنا انا ببتدي هنزل كل الجبس اهوت بالطريقه اللي انت هتشوفوها ديت، وهبتدي اركب مكانه. بنشيل اي مسامير زياده او اي حاجه تأملنا بحيث ان الاوميجا تبقى تمام. هنا هو راكب على الاوميجا، ودوت التراك دوت ما ينفعش ان هو يركب على الاوميجا. التراك دوت النزول بتاعه نص سنتي فقط، فما ينفعش ان هو يركب تحت الجبس. وانا هوضح لكم الفكرة ديت بعد ما اوريكم الفكرة. هنا انا هبتدي اقص التقويات بتاعتي الاوميجات، وهبتدي ان انا ابتدي ازود تقويات. ده برضو امر اختياري ليك، انت بامكانك تعمله او مش بامكانك تعمله. هو السقف هنا متقوي، بس انا حبيت ان انا ازود تقويات لان دي حته 20 فممكن تلب عندي من اي جنب من المنتصف، فانا حبيت ان الشغل يكون متقوي. هنا ببتدي باخد تقوياتي كلها وببتدي اوزعها. وهنا اهم حاجه ما تنساش تاخد المقياس بتاعك عشان تبقى على 150 او على 120 حسب المقياس اللي انت هتاخده للوح بتاعك اللي هتقص بيه. هنا انت بتجيب القطعة بتقصها بنفس المقاس بتاعك. هنا لو انت عايز تقيس الماجنتيك من الاول، بتقيس من على طرف الحيطة لحد المكان اللي انت عايز تقطعه، وبتبتدي تاخد مساحة الماجنتيك وتقطع بيه. هنا انا هبتدي اركب الالواح في القطعة الاولانية والالواح في القطعة التانية، وابتدي اقويهم واركبهم بالمسامير عادي خالص زي ما انتوا هتشوفوهم عادي خالص. والغلطة ديت كانت هتكلف العميل كتير جدا، بس الحمد لله ربنا ألهمنا بالفكرة وحبينا ان احنا نشاركها لكم، لعل وعسى حد ينتفع بيها او تكون فايدة لحد تفيده في شغله ان شاء الله. هنا انا ركبت اول قطعة اهوت، وهبتدي اركب كل الجبس. انا مش حابب ان انا اطول عليكم، فانا بحط حتة حتة كده من المقطع بحيث ان انتوا كفنيين برضو هتبقوا عارفين. انا بديلكم الملخص بتاع الفكرة العامة اللي انت ممكن تشتغل بيها وتعمل بيها. هنا اهوت بعد ما قويت، هنا انا بوريك الفرق في الجبس. بص انت لو حطيت القطعة من فوق وخليته في فوق عندك في الاوميجا، هيعمل معاك الفرق اللي انت شفته ده. لكن هو بيركب تحت الجبس، نوعية الماجنتيك ديت بتركب تحت الجبس. لكن احنا اصلا بنختار القطاع اللي بيركب متقوي في الاوميجا لانه بيبقى افضل واحسن وانضف في الشغل عندنا. انا حبيت اوضحها لكم كفكرة. هنا بعد ما ركبت اهوت كل الجبس، هبتدي اركب الماجنتيك. وهنا الماجنتيك اهم حاجة تبقى لازم تكون تعرفها، ان الماجنتيك لازم هتوصله من تحت الجبس ان هو يمسك في الاوميجا، مش يمسك في الجبس بس، لان ما ينفعش ان هو يمسك في الجبس. عيب قطعة الماجنتيك ديت ان هي بتحتاج تربية معجون عالية،
تحتاج فنيات في المعجون وبتتعب في النقاشة بعد الشغل بتاعها، لكن هي كده ولا كده بتاخد مراحلها والدنيا بتتظبط فيها. هنا انا ببتدي بندور على اول حتة اوميجا ونبتدي ان احنا ايه نظبطها. هنا انا بحط المسامير بتاعتي وابتدي ان انا اقويها من جنب ده ومن الجنب دوت، وبكده الماجنتيك يكون ركب معانا، ولعل وعسى نكون نفعناكم ولو بالقليل. ما تنسوناش من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.